عندنا ام احمد من النرويج. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اقدر احكي ويا الشيخ؟ تفضلي، الشيخ معك يسمعك. السلام عليكم شيخنا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. انا هواي صار لي اخابر عليك بس ما احصلك، والحمد لله والشكر اليوم حصلتك. اهلا وسهلا، حياكم الله. حياك. انا اريد احكي لك قصة صارت وياي من تحت المكة. ومن طبينا قبر النبي عليه الصلاة والسلام. صلى الله عليه. انا ما اعرف عمر مدفون يم النبي، ما كنت اعرف. فمن جيت ازور شفت شباك صغير، حسبالي هو هذا شباك النبي، وحطيت راسي واندعي وابكي ولزق راسي بالشباك مال عمر. اريد اطلع راسي ما يطلع، اريد اطلع راسي ما يطلع. بعدين يا ربي يا ربي سهل علي خلي يطلع راسي. طلع راسي، سالت قلت لهم هاي ليش دخل راسي بعد ما يطلع، اريد يطلع راسي ما يطلع. والرسول اقول له يا رسول الله خلي يطلع راسي، بطلت. قال له لا هذا مو رسول الله هذا عمر. قلت له نعم الله عليك كيف؟ يقول اول شيعية طبقت راسها وتندعي الي. شكرا. هاي القصة بي. وثاني شيء صدق بالله كل ما تصير عندي شغله، كل ما تصير عندي يعني فد شيء ظرف، فد شيء يعني صعب، يا سبحان الله حتى لا توقفني الشرطة وانا اسوق بس على عمر يقولوا لي طلعي ما في شيء، حتى لو انا غلطانة. اي نعم صح. واني ما احط غير هاي الردة مال اللهم على عمر، دائما احطها كل ما اسوق كل ما اطلع اللهم على عمر. ام احمد انت اعطيت سر المهنة للبكريين، هسه راح يلعنون عمر وهمين بعد يمشون بكيفهم، لا حد يلزمهم ولا احد. اللي عنده مهمة صعبة، اللي عنده اي شغله صعبة بس ينعل عمر كلها تسهل. وانا حبيت اسولف بالشيخ وارد اضحكه لان اشوفه ضايق وما له خلق وتعبان، واحنا ما نريدك تتعب، معنوياتنا من معنوياتك. حاسد الشيعة انت تقوينا شيخنا، انت تقوينا، ما حد يقوينا غير الله وانت. شكرا. ورفعت روسنا ورحم الله والديك، كنا نمشي نزل روسنا من البكريين، بس احنا مرفوعين جال الله وجال شيخنا. جزاكم ورحم الله والديك، والله يطول عمرك، الله ينصرك، الله ينصرك. الله يحفظكم ان شاء الله، نصركم الله نصر شيعة. ودعينا لكم منك الدعاء. قضى الله حوائجكم ان شاء الله. الله يحفظك والله ينصرك. الله يحفظكم وباركتم. شكرا اختي ام احمد، الحاج ام احمد من النرويج، شكرا جزيلا. محمد عندنا هذا اخر، خلي هذا اخر اتصال، عندنا وايد اسئلة صارت. شيخنا ام احمد، الحاجة ام احمد من النرويج، روت قصة عندما زارت النبي صلى الله عليه وآله. جزاها الله خيرا، ان شاء الله الله يثبتها على الايمان وينير دربها. وبعدين هذا تقول كل ما أنا أمشي بالسيارة وكذا ألعن عمر أو كذا الشرطة ما يلزموني يطلعوني كذا. فعلا صحيح، هو هذا صحيح. فأنتوا ليش ضد عمر؟ يعني ينطي كرامات، ينطي مراد طلع، ليش تصيرون ضده؟ شكرا شيخنا فاضل. نستقبل الأسئلة شيخنا لو لا بعد خلاص انتهى. أعزائي المشاهدين، هذا ما نكتفي به هذا اليوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا جزيلا شيخنا فاضل. ورحمة الله وبركاته. شكرا الله لكم. صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. الحمد لله وله الشكر.